مرحبا بكم في المعرض ديال السيارات المستعملة في النسخة ديالو الرابعه. التواجد ديالنا هنا تواجد اللي هو طبيعي، لانه حنا كنحاولوا نواكبوا جميع المتدخلين في هذا القطاع هذا ديال السيارات المستعمله، بما فيهم يعني العملاء اللي حنا كنشتغلوا معاهم اللي موجودين هنايا مورانا، ومع بطبيعة الحال الزبناء ديالنا والزبناء اللي كيجيو يزوروا هذا المعرض، اللي تنحاولوا نقترحوا عليهم واحد المجموعة ديال الحلول من اجل اقتناء السيارات المستعمله. كنقوموا بهذا العمل منذ حوالي واحد 3 سنين الان، والحمد لله كاينه نتائج اللي هي ايجابيه، وهذا السوق غادي في التطور سنة على سنة وغادي في التهيكل ديالو. تنظن انه المداومة على مثل هذه المعارض هذا ولا هذه بهذا الشكل غادي يساعدنا يعني في هيكله القطاع وتمكين الزبناء من عروض وحلول اللي مناسبة للقدرة الشرائية ديالهم ومناسبة تعطيهم الحلول اللازمة باش يقدروا يشروا سيارات، سواء كانت مستعمله، مادام حنا في معرض ديال السيارات المستعمله، او لا في سيارات جديده، الى الزبون يعني عنده النية يشري سيارة جديده. Alors العروض اللي دائما كاين عروض جديده، والعروض الجديدة بطبيعة الحال تختلف على حساب الزبناء ديالنا وعلى حساب الصفة ديالهم، واش مستخدمين في القطاع العام ولا في القطاع الخاص، او لا اصحاب شركات او مقاولين او شيء من هذا القبيل. واللي مهم هو يعني في هذه السنتين الاخيرتين قمنا بتقديم عروض اللي هي كنسميوها عروض digitales، اللي كتسمح للزبون انه يتعامل مع سلفين بطريقة رقمية وتتمكنوا يعني من تبسيط المسطره ديال التعامل مع الملف ديالو، لا من حيث ايداع الطلب، لا من حيث يعني الاشتغال على الطلب، ولا حتى من حيث يعني الاجابة على الطلب ديالو وتزويد الشركة بالوثائق اللي تتهم الملف ديالو. وكيكون فيها واحد الاجابة اللي تتكون سريعه، اللي تتكون في حوالي واحد 24 حتى 48 ساعه، كنقدروا نجاوبوا الزبون اذا كان الملف ديالو يعني مكتمل. ما تنسوش تابوناو في اليوتيوب وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد ناتا نيوز.